هذا c'est un milliardaire. Milliardaire. Non، حنا كي نشوفوا ال club اللي كان شايدو سان داونز، c'est ça، كان président تاع سان داونز، تشوف le niveau تاع ال club ديالو structuré، وين لحق finale Champions League ولا والمستوى اللي راهو يمد فيه دوكايا. تبع président تما هذا في ال football عنده لمسه، déjà كان مسؤول في club ديالو، دار واش لازم، parce que avant نعرفوا اورلاندو بيراتس في l'Afrique du Sud. نهار جا الفريق هذا سان داونز، رجع فريق محترف. رجع فريق سان داونز من عنده لاعبين اللي راهم يلعبوا ينشطوا، même راحوا ينشطوا في البطولات الاوروبيه، وعنده des internationaux. ان شاء الله نتمناو. احنا ما تقدرش تعرف محمد، parce que يجيك انسان ما نقدرش نقول لك هذا مليح ولا ماشي مليح، parce que واحد فينا ما يعرفه شخصيا ولا تعامل معاه. ان شاء الله نتفائلوا خير احنا ان شاء الله. افريقيا تحب ولا تكره، ça reste toujours l'Afrique، فيها ماهيش اوروبا اللي بلد متحضر وكذا، فيها les coulisses، فيها ال social، فيها بزاف des trucs. ان شاء الله نتمناو هدايا. انا j'ai un pressentiment بين الانسان هدايا، peut-être c'est un يبان un gentleman، بالك راح ان شاء الله. كل عنده يد لمسه، même في la FIFA تكون عنده هضره، parce que انسان اللي بالك شبعان شبعان، وحنا دراهم تحب ولا تكره، l'argent تقدر دير به كلش.